يا طالب العلم لا تبغي به بادلا، فقد ظفرت ورب اللوح والقلم. وقدس العلم واعرف قدر حرمته في القول والفعل والآداب فالتزم. واجهد بعزم قوي لا انثناء له، لو يعلم المرء قدر العلم لم ينم. والنصح فابذله للطلاب محتاسبا في السر والجهر، والأستاذ فاحترم. ومرحبا قل لمن يأتيك يطلبه، وفيه محفظ وصايا المصطفى بهم. والنية تجعل لوجه الله خالصة، إن البناء بدون الأصل لم يقم. ومن يكن لي يقول الناس يطلبه، أخسر بصفقاته في موقف الندم. ومن به يبتغي الدنيا فليس له يوم القيامة من حظ ولا قسم. كفى به من كان في شور وهود والإسراء موعظة للحاذق الفاهم. إياك واحذر ممارة السفيه به، كذا مباهاة أهل العلم لا ترمي.